السلام عليكم بنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ صحيحه؟ بالصحة فطوركم البنات. جيتكم بهاد الحليوه كما كتشوفوا قدامكم، ها هي، نتمنى تكون باينة. كتشوفوا الشكل ديالها كي كيجي، حلوة اللي هي اقتصادية وفي نفس الوقت المذاق شي حاجة فيها روعه، وال finition ديالها حتى هو اقتصادي، يعني حلوة اللي ماشي غالية وكتحط كمية كثيرة بالنسبة اللي عنده الوليدات. البنات ما نطولش عليكم، كنشكركم كاملين، ما نطولش عليكم، ندوز معكم الطريقة ديال التحضير ديال هاد الحلوة ديالنا. البنات انا راه نحضر معكم واحد الشكل ديال الحلوة ديال دوازاتاي اللي كيجي زوين بمناسبة العيد. عندي هنايا نص كيلو ديال الزبدة، جوج معالق كبار ديال النشا، praliné هنايا جوج معالق، هادو كيبقاو اختياريين، هاد ال praliné يعني داكشي كيبقى كل واحد هو اللي ما بغاش يديرو، يعني ممكن يحيدو. عندي معلقه صغيرة ديال ال vanille، راس معلقه ديال الخميره، القرفه، 8 القطع ديال الفرماج، 120 غرام ديال سنيده. عندي كيس واحد خميره، وعندي كيلو ديال الدقيق. يعني ما كاين بيض ما كاين زيت، يعني هادو هما المقادير اللي غنحتاج انايا. يعني هاد البنات هاد الحلوة هادي كما كتكون اقتصادية على حوايج وحدين اخرين اللي كنخدمو بهم، فيهم الزيت فيهم بزاف د الحوايج. يعني قلت لكم يعني حتى هاد اللوز الا بغيتي تحيدوه يعني ماشي شي حاجة اللي هي يعني ممكن تستغناو عليه. البنات هانتوما كتشوفوا انا كنخلط هادشي كامل، فرماج مع النشا مع سنيده، نخدمهم مزيان عاد باش نزيد الخميره ونزيد الدقيق. سنيده نخدمها شوية، انا عندي شوية سنيده خديت واخا الباكيه صدقات ليا ما زوينة، صدقات لي غليظة. نتوما ممكن تعاودوا تطحنوها او تاخذوا سنيده رقيقه. واللي باغي ينقص السكر على 120 غرام ممكن ينقصها، يعني راه ممكن تنقصوا في السكر. هانتوما البنات من بعد ما خدمت الزبدة ديالي حتى ولات على شكل pommade هكذا، يعني دابا غادي ندوز باش ندير الخميره الزبدة نيشان، يعني ما غاديش ندير الطحين، غنخدمها مع شوية مع الزبدة عاد باش ندير الخصوص لي هادي هاي ديال هكذا. يلا عرفتي ولدي راه غادي يحمق باش يدير لي الطحين، يلا ديري الطحين. عندي هنا البنات كيلو ديال الدقيق، المهم حنا معاها. يعني هذه ماشي بحال شكل الصابيه اللي كتبغي تعجنيها عادي. هانتوما البنات نتوما البنات هادي راه كتعجنوها عادي، يعني ماشي بحال شكل الصابلي كما قلت لكم. البنات انا مولفه كنعجن في البانيو، دابا في القصريه راه عذبتني شوية. نتوما البنات غنكمل هاد الدقيق، يعني راه غادي تهز ليا كيلو ديال الدقيق، باقا رطبه. يعني انا مبغيتش نقطع حتى شي حاجة باش تشوفوا معايا. العجينة ها هو كيلو ضفتو كامل. هذه هنا قلت لكم يعني واخا تدلكوها راه ماشي بحال الصالون. هانتوما كتشوفوا العجينة ديالي واخا درت لها الكيلو كامل، هانتوما راه باقا رطبه. الناس انا ما زدتها لا دقيق لا حتى شي حاجة، هي هزات ليا كيلو ديال الدقيق اللي هزات ليا صافي بركة. اش باغا تحلفها كيلو راه حنا سسناه. نتوما راه مبغيتش نقطع لكم حتى شي حاجة باش تشوفوا العجينة. دابا غادي ندوز البنات بعد ما عجنتها ادوز نديرها في كيس بلاستيكي ونخليها واحد 10 ديال الدقائق، عاد ندوز باش نكورها معاكم. هانتوما كتشوفوا انا بديت تكوار، هانتوما العجينة هي انا بديت تكوار ديال الحلوة ديالي. بعد ما غادي نكورها هانتوما كتشوفوا غادي نطرحها في الفران اللي يكون سخون على 150، ومن بعد ان شاء الله الرحمن الرحيم فاش نجي نفينيها نولي نتلاقى انا وياكم ان شاء الله. البنات نتوما كتشوفوا درت الشكلاط ف les cornets، هذا papier cuisson درتو على شكل cornet، درت فيه شكلاط ابيض. دابا غندوز باش نزوق معكم الحلوة ديالي. عندي لها خطوط بيضاء ديال الشكلاط نتوما كتشوفوا. انا بغيت نخليها simple، ما بغيتش نزيد عليها حتى شي حاجة من غير الشكلاط باش تبقى اقتصادية. واللي بغاها يزينها يدير عليها حبه الاكاجو، حبه اللوز، حبه الكركاع من الفوق، داكشي كيبقى اختياري ديال كل واحد. المهم انايا نتوما كتشوفوا انا كنزوقها قدامكم. هذه حلتنا بعد ما تزوقات، ندوز نديرها في طبق ديال التقديم ونتلاقى انا وياكم. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوة ديالنا اللي حضرت معكم. شوفوا جات تبارك الله ما شاء الله، جات شي حاجة اللي هي روعه وحطات لي كمية اللي هي كثيرة. البنات كنشكركم كاملين على التعاليق ديالكم الزوينة، وعلى les likes ديالكم، وعلى الدعم ديالكم لقناه حليمة المراكشيه. كنشكركم كاملين، كنقول لكم عواشر مبروكه. الفيديو الجاي ان شاء الله عاوتاني مع وصفات العيد.